السلام عليكم البنات. اليوم غادي نشارك معكم وصفة لذيذة وسهلة. دجاج مفور مع الخضر والرز كيجي بنين بزاف وصحي. والى اول مره كتشوفوني نتمنى تشاركوا في القناه وتدعموني بلايك وتعليق زوين. يلا نبداو على بركه الله. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجو دجاج، العطريه عندي هنا البزار، سكينجبير، الخرقوم، فلفله حمراء، زريعه القزبر والعطريه ديال الدجاج. عندي هنا درس ديال الثومه محكوك، شويه ديال الحامض مصير، عندي هنا قزبر ومعدنوس، مطيشه ديال الحك تقريبا واحد 2 معلقات كبار، الزيت البلديه وشويه ديال الهريسه وشويه ديال الماء اللي غادي نخلطو به شرموله. اول حاجه جبت اناء وغادي ندير فيه العطريه وغندير جميع المكونات. ضفت شويه ديال الملحه ماشي بزاف، حيت من قبل الدجاج غسله مزيان بالملحه وسكينجبير والحامض، وعندي هنا الحامض مصير، يعني نديروا الملحه تكون قليله باش ما تجيناش الماكله مالحه. ودابا غادا نزيد شويه ديال الماء باش الشرموله تخفف لينا، حيت هاد الشرموله هذه هي اللي غادي نشرملو بها الدجاج والخضره وحتى الرز. ودابا غادي نشرملو داك الدجاج مزيان. والدجاج غادي نديروه في الكسكاس على الوجه ديالو، حيت ملي غادي يطيب صافي ما غاديش نعاودو ندخلوه الفران. ومن بعد ما شرملت الدجاج كامل ودرت الوجه ديالو من التحت في الكسكاس، دابا غادا نديرو في البر ما يتفور وندوز نصايب معكم الخضره ان شاء الله. بالنسبه للخضره عندي هنا بطاطا اللي قطعتها على هذا الشكل هذا، وعندي بطاطا الحلوه، عندي هنا لاريكو، وعندي هنا شويه ديال الخيزو اللي قطعته رقيق. وتقدروا تستعملوا اي خضره متوفره عندكم في المنزل ديالكم، القرعه، فلفله، اي خضره عندكم. ومن بعد ما تفور الدجاج دابا مباشره غادا نضيف له الخضره. ومن بعد غادا نغطي الخضره ونديرها تفور، والخضره راه كطيب في نفس الوقت. وعندي هنا ربع ديال الرز بسمتي اللي غسلته مزيان. دابا غادي نديرو يتسلق تقريبا واحد 10 دقائق، ومن بعد غادا نطفي عليه ان شاء الله.
ومن بعد ما تسلق الروز درته في شبيكه وكبيت عليه الماء بارد. عندي هنا شويه ديال الزيتون خضر اللي ضفته للشرموله. دابا غادا نزيد الروز ومن بعد ما طابت الخضره مباشره غادا نضيف الروز. ودابا غادي نعاود نغطيه ونديرو فوق البوطه يتفور ونرجع معكم ان شاء الله. خليكم معايا. ومن بعد ما طاب الروز دابا غادا نديرو في طبق التقديم. وكانت هذه وصفتنا ديال اليوم، الدجاج مفور مع الخضر والروز كيجي لذيذ وصحي. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم ويكون خفيف على قلبكم، وكنتمنى ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد، ونتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله. خليتكم على خير.